عسلامة، اسمي يسرا، جيت لكم لكم فيديو جديد اللي هي فان ليكتور. دونك فوالا، اخر مرة خليتوني مع الكتاب هذايا لو ديمون دون مابو دو جيم تومسون دي كل نسايمي عملوا ادابتاسيون في السينما فيلم. فوالا الحاجة اللي عجبتني في الكتاب اللي حسيتها هكا بون جديدة ديجون هي انه الناراتور هو بدو تيغ. دونك انت تسمع لي زيفينمون على لسانو هو بيدو، معني علاش دون فاسون، علاش يقتل، علاش هو بسيكوبات، علاش معناها اللي ا مونستر سون كونسيونس، شنو معناها البروفيل نتاعو اكزاكتومون. دونك فوالا ان فيت الكتاب يحكي على سي ان تيور ان بسيكوبات فيول كي ام battre les femmes, un monstre sans conscience apprécié des citoyens. C'est un flic, un esprit malade, le shérif adjoint de la ville de Central City. Il se nomme Lou Ford, rassure et a l'estime de tout. Son impunité est celle des très grands manipulateurs. Ils ont de la face visible de leur savoir-faire social pour se livrer. Du côté obscur, au pire atrocité, Lou Ford décidément aime bien les gens, presque tous. Il est le narrateur de ce livre. Il a le démon dans la peau, un très grand thriller. Mais je malgré tout c'est un très grand thriller. اوكي عجبني. ماهوش خايب، ماهوش طيارة جونغ اللي يتبعك معناها ديزون بقي تاع حياتك طحفون. فوالا il mérite d'être lu sinon pas plus معناها. دونك فوالا تلقى معناها لي زيفينمون معناها ملي بدا لو فورد اللي هو الناراتور بدا يقتل معناها، وعلاش ديزون يقتل في اخر القصة كوا تفهم علاش هو ولا هكاكا. دون فاسون ديما نقولك لا تيور سيري ديما يكونك خدا شاب في حياته معناها كان صغير خليته تولي كيكا، تلقاه جينيرالمون يكره امه، يكره الفامي نتاعو، تلقاه اللي تي مالتريتي باتو جو سي با. مي انفان في اخر القصه تنجموا تكتشفوا معناها شنو اللي صار له باش خليه يولي مانيبيلاتور و تيور ان سيري دون سورت. دونك فوالا نعطيه ديزون 3 étoiles et demie sur 5 pas plus. دونك فوالا تحفوا مي مش واو. دونك هذه الليكتور الانكور هي لا في دو بابيي دو غيوم ميسو. بون بور اتر كلير انا قريت كتب ميسو الكل، مازال كان دوما ان شاء الله بروشينمون في بالا نتاعي ان شاء الله بروشينمون باش نقرا. دونك فوالا قريتهم الكل. الشيدوفر عندي هنا نتاع ميسو هي سنترال بارك، هي لابيل دو لانج. دونك قريت انا لا في دو بابيي تحفون مش خايب بور اتر كلير مي اقل من سنترال بارك. فوالا مازلت بيان سور ما كملتوش، مازلت في النص، وصلت 22 شابيتر لو فوالا. دوزيام بارتي سانونس خير من البروميير بارتي. البارتي الاولى حسيتها فدت شويه كمان مع نقرا، جو مي فورس باش نقرا، اما دوزيام بارتي وليت اوكي نحب نعرف شنو يصير. الفان اللي هي تيبيك نتاع غيوم ميسو اللي هي لا سوربريز حرقوها لي في الجودريتس. دخلت باش نشوف لي زافي نتاع الكتاب، دونك نلقى شكون حاط معناها على اول سطر شنو راه باش يصير في الاخر. دونك لا سوربريز ايتي غاشي بور موا، مي يبقى كتاب تحفون مش خايب، مي اقل من سنترال بارك اللي انا بون اخير من كتب ميسو الاخرين. اي ابري باسكو جتيم سوف موا كل ما كمان تحفونين، مي خير منهم لا في دو بابي. مي يبقى سنترال بارك هو الشيدوفر نتاع ميسو بيرسونيلمون، معناها سي مون افي بيرسونيل. دونك فوالا الكتاب ما بروشين ليكتور باش يكون ان شاء الله لا اوجيري دو غاي فورمان. ما صدقت روحي وقت باش نقراه، انا ما عنديش سيجاريست اللي هو التوم 1 تاع الكتاب. دونك تفرجت في الفيلم، قريته ان بي دي اف، ما لقيتوش ان فرونسي، قريته ان انجلي. تفرجت في الفيلم، كي تفرجت في الفيلم جيتي ما نحكيلكمش ما نبكي وننوح وكنت عينيا هكايا تلفاسون في الفيلم. قلت توا باش نبدا نقرا لا وجيري. دونك فوالا باش نكمل ميسو
لا في دو بابي ونبدا في لا اوجيري وفي معناها لي زافي في الجودريتس الكل يشكروا فيا في التوم هذايا دو اكثر من التوم معناها كان انا عجبني سيفاريست نتصور هذايا معناها الناس الكل قالوا السويت نتاعو طياره على الاخر معناها الكل. الاولاني كان على لسان ميا اللي هي البطله، الدوزيام باش يكون على لسان صاحب ميا اللي هو نسيت اسمه ادم، ولا نسيت اسمه ادم. دونك الكتاب هذا باش يكون على لسان ادم. تحفون على الاخر معناها يحكي على الاستوار. هي في التوم 1 ميا هي اون جون عمرها 17 تعزف على الفيولونسيل، عملت اكسيدون هي وابوها وامها واخوها الكلهم ماتوا سوف هي قاعده تنكم. دونك قاد ديسيجن اسكو ترجع ولا تموت بجون سخت. دونك فوالا قررت اني تقعد معناها، لقات روحها ادميس في جوليارد باش تمشي لنيويورك وصحابها معاها معناها هكا. سوف كو في السويت هذيا إلى 3 ans ملي صار لاكسيدون مي معناها معناها خليت الى كيتي بورتلاند وخليت حياتها الكل غاديكا، خليت ادم خليت صحابها مشات باش تبدا ديزون صفحه جديده في نيويورك في جوليارد. دونك ادم ما نجمش يخليها وباش يخلط عليها، هذا مكتوب في الريزومي هوني. دونك يسونسو بيان ونقراها وان شاء الله نعطيكم لافي نتاعي. دونك فوالا كانت هذيا البوان دو ليكتور نتاع الجمعه اللي فاتت، الجمعه هذه تاع نوفمبر بيان سورت. فوالا ان شاء الله يكون عجبتكم. قولوا لي انتوا كيفاش تقراو، قولوا لي شنو رايكم في كتاب احلام الصغار جديد. اليوم من سمعت اللي هبطت كتاب جديد عليك اللافه وجات باش نقراه زاده بيان سور اون بي دي اف خاطر ما نصورش باش نلقاه في الكوبي معناها ليفر. قولوا لي ديجا كيفاش تقراو. بون ليكتور ليكم الكل. باي باي.